نحلم ببلاد هايلة هادية شامخة وحنينة. نحلم ببلاد مكتوبها مليان وكلامها مزيان من غير تخوين من غير سبان. نحلم ببلاد واعية فايقة ذكية رزينة، نختلفوا فيها ما منتسبوش، نتخاصموا فيها ما منتعاركوش، نتناقشوا نتجادلوا فيها أما ما نتقاتلوش. علاش الحبس؟ علاش المطراك؟ وغدوة شنو؟ كرتوش؟ نحلم ببلاد تتعلم من تاريخها على خاطر اللي فات ما ماتش حي في ذاكرة بناتها وولادها، واللي فات يتدرس في المدارس يتناقش في المجالس يتسوق للعالم، أما العالم ربي قديش في المكمامس. نحلم ببلاد نجمتها الصادعة بين البلدان، كلمتها مسموعة ومكتوبها مليان. نحلم ببلاد راقية في علمها، متطورة في أعلامها، متألقة في تعليمها، متصالحة مع أعلامها. نحلم ببلاد شعبها شبعان، شعبها متمان، شعبها خدام مش غارق بين سب في الكومنتار وجام، مش مقسوم بين أنا وطني وانت خوان. نحلم ببلاد ادارتها متطورة وغزالتها منورة وكورتها في العالم مصورة وبورصتها مفاولة. نحلم ببلاد وتيلتها معبية ترشق، بحرها ازرق ناصع يفرشك، وبيع وشري عندكش عندي، وسلعة البلاد خارجة للسندي والهندي، مستثمرين داخلين على شكون ترضى، وسبيطارات نظاف تشعل ودويات للمرضى. نحلم ببلاد لا تخون معارضة ولا الجالية اللي تعيش البرة، كلنا ولاد بلاد، مش اللي معايا معايا واللي ضدي على برة. نحلم ببلاد تدرس في المشاكل، تخدم على الحلول، علماء تتناقش، خبراء تخطط كلام معقول، فما رؤية فما برنامج فما حلول فما بني فما تجارة فما أصول فما تصرف فما إدارة فما مسؤول. نحلم ببلاد الكلنا فيها مسؤولين، عنا الحق في كلمة الحق من غير تخويف من غير تخوين من غير تبليج عفام من غير تلامس في العينين. نحلم ببلاد بلادك بلادي هايلة تونس.